لكن مشكلة الكرد في العراق ليس مشكلة منصب أو منصبين. مشكلة الكرد في دولة العراق حقيقة، خصوصا يعني السنوات الأخيرة، يعني صارت هي مسألة عدم وجود شراكة حقيقية. إذا كان كل القرارات تتخذ والقوانين تشرع بالأغلبية، فالكرد أبدا ما راح يقدرون يمررون ولا قانون ولا قرار.